وكثيرين من الشباب قد سألوني واتصلوا بي وقالوا دكتورة ليش رفع علم الجيش الحر في تظاهرات واسط، في تظاهرات الكوت، في تظاهرة يوم المظلوم؟ أولا يجب أن تكون كل خطوة من سماحة السيد مقتدى الصدر عزه الله وقيادات الخط الصدري لا يجب أن تكون في موضع تشكيك أبدا. يجب نحن قوم عقائديون، ثابتنا وثوابتنا هي طبق ولا تناقش، هذا هو الإسلام، هذا ما تعلمناه من محمد الصدر. ونتذكر كيف علمنا السيد محمد الصدر في إحدى خطبه عندما تكلم عن طاعة علي بن يقطين للإمام موسى بن جعفر عليه السلام، عندما علمه وضوء آخر كان يقدر يقول له يا مولاي ليش علمتني هذا الوضوء؟ هو يعرف هذا الشيء مو صحيح، لكن ليش؟ لكن لم يتكلم إلى أن أنبأه الإمام موسى بن جعفر عليه السلام بالسبب. يجب أن نكون مع سماحة السيد مقتدى الصدر عزه الله كعلي بن يقطين. العلم الذي رفع في واسط كان علم المتظاهرين السوريين عندما كانت تظاهراتهم سلمية، ولو لم يكن الخط الصدري قد رفع هذا العلم لكنا يعني أصبحنا غير صادقين مع الله ومع أنفسنا، ولا شكك في مصداقيتنا. ليش؟ لأن راح يقول لك ليش وضعت علم البحرين ولماذا لم تضع علم سوريا؟